كنا عرفنا ان حضرتك دي الدورة الثانية وتم تجديد الثقة في حضرتك انك تكون رئيس جامعة كفر الشيخ للمرة الثانية على التوالي. ايه الحاجات اللي اتعملت في الدورة اللي فاتت وحضرتك يعني اهم الانجازات اللي حصلت في الدورة اللي فاتت، وايه الطموحات الجديدة اللي عايزين نعملها لجامعة كفر الشيخ في الدورة الجديدة؟ وأهم الإنجازات في المرحلة الأولى اللي هي إعادة هيكلة الجامعة أكاديميا ومعماريا. إعادة هيكلة الجامعة أكاديميا بمعنى إنشاء وإتاحة كليات جديدة وبرامج جديدة سواء في مرحلة البكالوريوس أو مرحلة الدراسة العليا. الكليات الجديدة اللي هي كلية الصيدلة والتصنيع الدوائي، كلية التمريض، كلية العلاج الطبيعي، كلية الطب، كلية طب الأسنان، كلية الحاسبات والمعلومات، كلية علوم الثروة السمكية والمصايد. برامج جديدة سواء كان في كلية الهندسة أو في بعض الكليات الأخرى زي الطب البيطري وزي العلوم والكليات النظرية أيضا اتعملت فيها برامج جديدة، بالإضافة إلى برامج الدراسات العليا. الدراسات العليا كانت متاحة في 3 كليات فقط اللي هي التربية والطب البيطري والزراعة. دلوقتي الدراسات العليا متاحة في جميع الكليات القديمة وبعض الكليات الجديدة، وجاري إعداد لوائح دراسات عليا في بقية الكليات. أهم الإنجازات المرحلة الأولى من المدينة الطبية. المدينة الطبية لأن كفر الشيخ زي ما انتم عارفين الخدمات الطبية اللي فيها متواضعة ومحرومة من خدمات طبية وتعليمية من عقود طويلة. بدأ الجامعة تنتعش ويبقى فيها كليات جديدة وتخصصات جديدة، فبقى لها انعكاسات إيجابية على المحافظة. يمكن كنتوا تشعروا إن كان في طرد الشباب المحافظة ما بين القاهرة واسكندرية. من حوالي 4 سنين بدأ يبقى في جذب لشباب المحافظة دلوقتي، وبقى في طموحات ليهم في المحافظة، وبقى في انعكاسات إيجابية للجامعة على المجتمع من الناحية الاقتصادية ومن الناحية الاجتماعية. فده كله الآثار الإيجابية للجامعة. بالإضافة إلى المدينة الطبية المرحلة الأولى منها اللي هي 5 كليات طبية، بالإضافة إلى المستشفى الجامعي ومستشفى الطلبة والعيادات الخارجية للعلاج الطبيعي. المرحلة الثانية بقى إن شاء الله في المدينة الطبية بنبدأها بمركز القلب والصدر، وده كنت سمعتونا وأنا بتكلم مع مركز الاستشارات إننا متأخروا في التصميم لأن هنطرحها قريب إن شاء الله. بالإضافة إلى معهد صحي لأن احنا محتاجين في خريجين هذا المعهد لأن المنظومة الطبية تتوسع، وبعض المراكز الطبية المتخصصة أيضا. في كليات جديدة زي كلية الحقوق إن شاء الله هتبدأ في إجراءات إنشاء. كلية الألسن دي أيضا من الكليات الجديدة. في أيضا معاهد علمية، يعني مش مراكز طبية فقط ولكن معاهد علمية. معاهد علمية محتاجها المجتمع زي معهد البايوتكنولوجي الكيمياء الحيوية، معهد النانو تكنولوجي والطاقة المتجددة. دي معاهد جديدة إن شاء الله. ضربت كمان من الجامعة مش بس مؤسسة تعليمية كده، لا تبقى يعني مؤسسة للمجتمع كله. مؤسسة للمجتمع إنها بتحل مشاكل المجتمع. فكل الإنشاءات اللي بتتم وكل الكليات وكل المعاهد وكل المراكز نابعة من احتياجات المجتمع. احتياجات المجتمع احنا عندنا 3 مليون و200 ألف عدد السكان. ال3 مليون دول لو شفنا في كل الأسر هنلاقيهم مشتتين، المرضى منهم ما بين القاهرة واسكندرية والمنصورة وطنطا والمنوفية. فاحنا كان لازم الجامعة تقوم بدورها في إنشاء مؤسسة طبية اللي الأساس الخاص بها هو كلية الطب والمستشفى الجامعي. المستشفى الجامعي هيتم افتتاحه قريبا إن شاء الله. يمكن أنا النهارده طول النهار موجود في المستشفى، لسه راجع منها بتابع الإنجازات اللي فيها والإنشاءات
والتشطيبات. الحمد لله يعني احنا في التشطيبات النهائية وفي التجهيزات في المراحل النهائية أيضا. المستشفى مصممة من حيث انتهاء الآخرين بمقاييس الجودة العالمية. عندنا 13 غرفة عمليات، 400 سرير، 63 سرير عناية مركزة. عندنا جميع الأقسام داخل المستشفى. حتى الأقسام اللي هي القلب وجراحة القلب والقسطرة والمخ وأعصاب والبطنة هتبقى كل الأطباء اللي في المستشفى من جامعة كفر الشيخ ولا هيتم انتداب مثلا أطباء من جامعات أخرى؟ يمكن لو تابعتوا في الصحف في الأيام اللي فاتت، أنا لسه أصدرت قرار تعيين 38 مدرس مساعد في الطب في المستشفى، والنهارده 78 طبيب مقيم من قلب كفر الشيخ نفسه. لا، هو فيهم من كفر الشيخ وفيهم من خارج كفر الشيخ. اللي هو بتتوافر فيه الشروط والمعايير بيتم اختياره. أهم شيء هو الكفاءة. فاختيارنا ومعاييرنا مصممة للحصول على كوادر بشرية ذات كفاءة. وبالنسبة للأجهزة اللي موجودة في المستشفى، يعني أجهزة الرنين المغناطيسي، الأشعة المقطعية، الكلام ده كله هتبقى موجودة ولا لسه هنبدأ فيها واحدة؟ احنا تعاقدنا عليها فعلا. الرنين المغناطيسي هو لأنه ما بيبقاش متوفر أصلا في كل المستشفيات. أعلى مواصفات بالنسبة للرنين المغناطيسي. أيضا الأشعة المقطعية أيضا هو الأعلى. كله تعاقدنا عليه في التركيب دلوقتي. ما شاء الله. في جناح للأشعة، في جناح للتحاليل، في أيضا قسم للقلب وجراحاته، في أيضا بالنسبة لغسيل كلوي، في أجهزة غسيل كلوي كمان، وفي قسم الغسيل كلوي للأطفال. يعني مش غسيل كلوي للبالغين فقط ولكن للأطفال أيضا. في 3 غرف للنساء والولادة على أعلى مستوى، لأن الخدمة دي ما كانتش متاحة في كفر الشيخ بمستوى لائق. في حضانات للأطفال، في جهاز الكشف المبكر عن سرطان الثدي، فدي خدمة موجودة. في أيضا تفتيت الحصوات بالليزر. فكل الأجهزة المتقدمة تقريبا اتعاقدنا عليها. خدمات على أعلى مستوى. الإدارة دلوقتي احنا بندرب كادر التمريض والجهاز الإداري على الإدارة الإلكترونية والإدارة الحديثة، ونديهم دورات تدريبية وهنبعتهم كمان يتدربوا في المراكز الناجحة والمستشفيات الناجحة في المنصورة وفي بعض الجامعات. أيضا بالنسبة للمدرسين المساعدين دلوقتي هم بنعمل لهم دورات تدريبية ونبعتهم أيضا لمراكز ناجحة للتدريب في تخصصاتهم عشان يبقوا جاهزين بمجرد ما نبدأ التشغيل. المرحلة الثانية بقى مركز القلب، ده خلاص تقريبا هنحط عجل الأساس قريب. وليه مركز القلب كأول مركز؟ لأن زي ما احنا عارفين إن في عدد كبير من الشباب والبالغين بيصاب وكبار السن بيصاب بالجلطات. والجلطات دي علاجها بيعتمد على التوقيت والزمن، فلو زاد عن 90 دقيقة بيبقى الأمل في الشفاء قليل. أما يبقى عندنا 3,200,000 و6 مليون جنبهم في البحيرة وما عندهمش الخدمات دي، يعني 9 مليون وشوية، يعني 10 سكان مصر وأكثر من 10. فمحتاجين لمراكز متخصصة في هذا المجال. على بال ما ننقل المريض لمحافظة تانية هياخد وقت، وبالتالي الأمل في الشفاء هيبقى ضعيف. فأنا فضلت إن أنا أبدأ بهذا المركز لأن القسم داخل المستشفى مش هيبقى كافي. هيبقى فيه قسطرة وهيبقى فيه جراحة اللي هي الهايبريد، ويمكن دي مش موجودة إلا في مستشفى في المعادي، مستشفى القوات المسلحة وعندنا اللي هي جراحة القلب الهايبريد، ولكن مش كافيين. لازم يبقى في مبنى كامل لجراحات القلب والصدر وعلاج أمراض القلب. الميزانية طبعا بتاعت المستشفى مهولة، تحملها الجامعة بس ولا في تبرعات جزئية كده؟ هو في الحقيقة الجزء الأكبر تمويل حكومي بالأمانة، فأنا بشكر الحكومات المتعاقبة اللي ساعدتنا
سواء في وزارة التخطيط أو في وزارة التعليم العالي أو في التعاون الدولي. الجامعة ساهمت بجزء أيضا معقول من الموارد الذاتية، وخصوصا إنشاء غرف العمليات والعناية المركزة. دي موارد ذاتية من موارد الجامعة. في أيضا تبرعات الأهالي، ولكن التبرعات محدودة، يعني هي تبرعات متوسطة الدخل فبتبقى محدودة. أما القادرين في كفر الشيخ فتبرعاتهم يعني تكاد تكون معدومة. فدي يمكن مشكلة. أيضا احنا كان في تبرعات اللي كانت المحافظة جمعتها عشان تعمل مستشفى وكلية طب من عشرات السنين، كان في جزء موجود في المحافظة فأنا خدته ب 14 مليون. ال 14 مليون دول ساهمنا فيهم في أحد الأجهزة الكبيرة اللي هو الأشعة المقطعية. وزارة التعليم العالي ساعدتنا، ووزارة التخطيط ادتنا 40 مليون إضافي من حوالي شهرين اللي احنا بنشطب بيهم المستشفى دلوقتي. شغالين في السور، بعدها هنشتغل في الرصف، وشغالين في البوابة أيضا الرئيسية للمستشفى، وبعض التشطيبات في بعض الأقسام، وبمجرد ما ننتهي من التشطيبات هيتم افتتاح وزارة المستشفى. الصحة إيه دورها معاكم في المستشفى الجامعي؟ وزارة الصحة لا علاقة لها بالمستشفى الجامعي. يعني مفيش حتى إشراف من وزير الصحة على الأجهزة الدكاترة؟ لا احنا نتمنى انهم يساعدونا يعني في حتى تكليف جهاز التمريض، الممرضات والممرضين لو يساعدونا يبقى هم كده خدمونا. ده اللي احنا محتاجينه، لان البديل هيكون انتداب من وزارة الصحة. يعني ما فيش تعاون منهم لغاية دلوقتي؟ لا هي مش من اختصاصهم، هي من اختصاص الاشراف على المستشفيات الجامعية بيكون من وزارة التعليم العالي. ما بيبقاش لوزارة الصحة أي دور؟ وزارة الصحة بتشرف على المستشفيات، وزارة الصحة المستشفيات العامة والمركزية، وعندها بعض المراكز التخصصية والمستشفيات التعليمية. كان عايزين بقى نسأل حضرتك على يعني حتة التكافل الاجتماعي للجامعة. طلبة محدود الدخل، متوسط الدخل، ايه دور الجامعة اللي بتعمله لهم؟ هل في مثلا علاج على نفقة الجامعة ليهم؟ كتب مدعمة ليهم؟ حضرتك عارف طبعا يعني ايه، نكون صراحة، الدكاترة والكتب الجامعية وأسعار الكتب الجامعية، وساعات الطالب ما بيقدرش يجيب الكتاب والكلام ده كله. عايزين نعرف ايه دور جامعة كفر الشيخ، ايه اللي بتقدمه للطالب في كفر الشيخ عندها علشان الطالب المتوسط الدخل او محدود الدخل عشان يقدر يتعلم، او علاج على نفقة الجامعة او الحاجات دي كلها. الدور الاجتماعي لجامعة كفر الشيخ للطلبة. وفي الحقيقة جامعة كفر الشيخ بتقوم بدور اجتماعي متعدد الجوانب بالنسبة للطلبة، سواء في المساعدات من خلال صندوق التكافل الاجتماعي أو من خلال المساعدات الشخصية أيضا. يعني في طلاب خارج نطاق الصندوق التكافل الاجتماعي بيكون المبلغ المخصص له قليل، ولكن ظروفهم الاجتماعية بتكون صعبة. أنا بساعدهم بطاقتي، عندي عدد كبير من الطلبة، بالإضافة إلى صندوق المدن الجامعية. بعض الطلاب الغير قادرين أيضا بنساعدهم في دفع المصاريف. بالإضافة أيضا لمصر الخير قدمت بعض المساعدات لبعض الطلبة، وخصوصا الطلاب اللي بينطبق عليهم معيار ابن السبيل. معيار ابن السبيل للطلاب المغتربين. فدي جوانب متعددة بالنسبة لمساعدة الطلاب. في أيضا بالنسبة لصندوق دعم الكتاب، بيدعم الطلبة في بعض الكليات وبيساهم في دعم الكتاب الجامعي. في أيضا مساعدات مختلفة زي بعض الطلبة اللي هم ذو الاحتياجات الخاصة، ده بنعفيهم من مصاريف المدن الجامعية. تمام. وبيطلع لهم مساعدات شهرية أيضا. في مساعدات أخرى زي مثلا الأتوبيس بيساعد الطلبة اللي في المدن الجامعية. في أيام الامتحانات أيضا طلعنا لهم أتوبيسات. الطلبة ذو الاحتياجات الخاصة لهم مساعدات متنوعة. في بالنسبة للطلبة اللي بيتعالجوا على رفض
لهم، في أيضا طلبة بتحتاج أجهزة تعويضية الجامعة جابتها لهم. كل دي أمثلة للمساعدات والدور الاجتماعي للجامعة. بالنسبة برضو لنظام، أنا عارفة إن هنا في الدراسات العليا في جامعة كفر الشيخ نظام الساعات المعتمدة، فده بتبقى يعني الرسوم بتاعته بتبقى عالية جدا. بالنسبة بقى مثلا يعني طالب متفوق ومجتهد وجاب تقدير والكلام ده كله، بس ظروفه ما تقدرش إن هو يكمل بالساعات المعتمدة، هل ده بيبقى ليه يعني نتيجة تفوقه ده ما بيبقاش ليه أي يعني اوبشن تاني غير الساعات المعتمده، رعايه اخرى يعني مثلا احنا طول الوقت بنبقى بندور في مصر عن الطلبه العبقريين او المميز في حاجه، فلما يجي واحد وتقديراته عاليه جدا واللي يوقفه عن طريق البحث العلمي ان هو مش قادر ماديا، ايه اللي جامعه كفر الشيخ بتعمله للطلبه دي؟ هو في الحقيقة جامعة كفر الشيخ بترعى الموهوبين وأصحاب الابتكارات والإبداعات وبتقدم لهم كل التسهيلات. سمعتوا عن الطالبة مريم اللي هي في كلية الآداب اللي عندها أفكار سابقة لزمانها وسابقة لسنها، أنا بقدم لها كل الدعم، وغيرها من الطلاب المتفوقين والموهوبين بنساعدهم بأكثر من طريقة. بنساعدهم في تبني لأفكارهم وتمويل لمشاريعهم. بنساعدهم أيضا في إنهم يكملوا دراستهم. ومش أبناء الجامعة فقط، لو في طالب يعني أو تلميذ في مدرسة موجود أنا بقدم له أيضا. عنده فكرة عن تحلية مياه البحر، فأنا قلت له كل الدعم اللي أنت عايزه أنا أدعمك بحيث إنك تحقق مشروعك. فأي موهبة موجودة في أي مكان داخل جمهورية مصر العربية وفي أي سن. نسمع في الجامعات عن البعثات الخارجية بره مصر، يعني جامعة كفر الشيخ بتطرح دوت مثلا للمدرسين المساعدين أو الدكاترة أو الحاصلين على الماجستير إن هو يطلع بعثة بره مصر يستفيد خبرات أكتر ويرجع تاني بخبراته ديت للجامعة، ولا البعثات مش موجودة؟ موجودة، في بعثات وفي منح وفي مهمات علمية كلها تنافسية، اللي بيقدم وبتتوفر فيه الشروط بيحظى ببعثة أو مهمة علمية أو منحة وبيسافر. موجودة. المكتبة المركزية طبعا طلبة الدراسات العليا بيبقوا محتاجين مراسم ماجستير ودكتوراه تبقى من قديم الأزل، كتب ومراجع ما بتبقاش موجودة. ويعني أنا عن نفسي أنا طالبة دراسات عليا كنت بروح واجي والف الدنيا كلها عشان ألاقي كتاب ما بلاقيش. هل هنا في كفر الشيخ مكتبة مركزية زي مثلا المكتبة المركزية لجامعة عين شمس، أو تبقى نسخة مصغرة من مكتبة اسكندرية يكون فيها مراجع في كافة التخصصات العلمية وأبحاث ودوريات علمية ورسائل ماجستير ودكتوراه وكده، ولا لسه المكتبة المركزية ما اتعملتش في جامعة كفر الشيخ؟ لا، في الحقيقة في مكتبة مركزية بس مكانها مؤقت في كلية التجارة، لأن المكان الجديد اللي هو اللي قدامنا ده لسه ما انتهاش، وفي التشطيبات النهائية ومتوقع استلامه في 30/6 إن شاء الله. في أيضا فرع مكتبة اسكندرية بيتعمل فرع بحيث إن كل خدمات مكتبة اسكندرية تكون متاحة من خلال هذا الفرع، وده هنعمله في كلية التمريض في مبنى كلية التمريض لحد ما ينتهي المكتبة المركزية وبعد كده يتنقل. عرفنا كمان ان جامعة كفر الشيخ مصنفة الأول في الجامعات صديقة البيئة و193 على مستوى العالم في نفس التصنيف. ازاي في وقت قصير جدا، لان جامعة كفر الشيخ عمرها قرب 10 سنين تقريبا، ازاي في الوقت القصير ده قدرنا نسبق جامعات عمرها من عمر مصر، يعني زي جامعة القاهرة وجامعة اسكندرية وتاريخها طويل قوي؟ ايه اللي عملناه علشان نوصل للتصنيف العالي قوي ده؟ واللي عملناه اللي انتوا شفتوه في الجامعة والتغيير اللي انتوا لاحظتوه، انتوا خارجين من يمكن 2005 يعني من 10 سنين، فلقيتوا فرق كبير في كل شيء. فاحنا صممنا حرم الجامعة طبقا للمعايير العالمية من حيث المساحات الخضراء